السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم صبايا؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير وانتوا عم تحضروا هذا الفيديو. نبدأ الفيديو بالصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. وهون كنت عم جهز فنجان القهوة الصباحي اللي ما فينا من دونه. يلا نشرب فنجان القهوة على رواق ونبلش روتيننا اليومي. طبعا هذا الفيديو كان قبل رمضان، بس إن الفيديوهات ممكن ينزلوا لكم مو بالترتيب يعني، ف يعني هن متصورين من قبل يعني. هون جبت الطواية حطيتها على الغاز، وبعدين حطيت شوية زيت، وعندي بصل مقطع ناعم فرمته وخليته يدبل، بعدين حطيت عليه حبة توم مهروسة، وبعدين جبت البندورة المبشورة عندي وخليتهم يستووا مع بعضهم، وحطيت بهار أسود وملح ودبس بندورة معلقة صغيرة أو كيسين ظرف صغير أنا كنت حاطه. والله يا صبايا، وخليتهم مع بعض، وبعدين ضفت لهم حبة بركة، هذا الشي إضافة من عندي اللي بحب يعني. وبلشت جهز للحشوة، عندي زعتر وعندي محمرة، ما كان عندي جبنة المكعبات أو الجبنة الخضراء، فكان عندي زعتر محمرة وعندي جبنة موزاريلا، فالجود من الموجود مثل ما بيقولوا. وهون بلشت جهز، ولبين ما تبرد الصلصة هون كان عندي شوية جلي، فقلت بجليهم لبين ما تبرد الصلصة عندي. بتمنى تشتركوا بالقناة وتدعموني وتشجعوني انه انزل فيديوهات، ولا تنسوا تفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شي جديد انا بنزله، وتدعموني. والفيديو راح يكون الفيديوهات الجاية كتير حلوة بإذن الله تعالى، راح تكون بيني وبين اختي ان شاء الله. راح يكون اوقات فيديوهات عندي واوقات فيديوهات عندها، يعني القناة راح تكون مشتركة بيناتنا بإذن الله تعالى. وهون بلشت انا كنت خابزة العجينة وهيك يعني لبين ما تختمر، بس المقطع راح مني ما تعرف انه رجع. المهم يعني فردت العجين وحشيت هون بلشت بالفطاير اول شي، في منهم حشيتهم بالجبنة والمحمرة وفي منهم بالزعتر. يلا يا صبايا، فمثل ما كنت عم بقلكم بتمنى تدعمونا أنا وأختي وتساعدونا نحقق الشروط لحتى تكبر قناتنا بوجودكم وتكبر عائلتنا بإذن الله تعالى. وفضلا وليس أمرا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس. ومثل ما انكم شايفين هون خلصتهم ودهنت وشهم هيك صفار بيض، حطيت لهم شوية خل. وهون بلشت بعجينة البيتزا. وبس يا صبايا، هذا كان الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكم، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتدعموني وتعليق حلو مثلكم. وبس، بأمان الله صبايا، بتمنى يكون الفيديو عجبكم. مع السلامة.